الرحمن الرحيم. إذا دائما مع تصحيح سلسلة تمارين درس المقادير الفيزيائية المرتبطة بكمية المادة. وصلنا الآن لتمرين 18 من السلسلة المعطيات كتقول: نملأ بالونا حجمه V كيساوي 1.5 لتر. إذا عندنا بالون حجمه V كيساوي 1.5 لتر بغاز ثنائي أكسجين. إذا كنبدأو المرة الأولى بغاز ثنائي أكسجين. أعطى قياس الضغط P1 ودرجة الحرارة θ1 للغاز بداخل البالون قيمتين. إذا في الحالة فاش كنملو ثنائي أكسجين، إذا الضغط P1 كان هو 1020 هكتو باسكال، 1020 هكتو باسكال. وبالنسبة لدرجة الحرارة θ1 كانت هي 22 درجة سلسيوس. ندخل من جديد في البالون غاز ثنائي الأزوت دون أن يتصادر غاز ثنائي الأكسجين. إذا الآن المرحلة الثانية غنضيف غاز ثنائي الأزوت دون أن يتصادر غاز ثنائي الأكسجين. أعطى القياس الجديد للضغط ودرجة الحرارة القيمتين P كتساوي لنا. إذا في الحالة ديال هادو بجوج الضغط كيصبح هو 1050 هكتو باسكال ودرجة الحرارة هي 22 درجة سلسيوس. أولا احسب قيمة N1 كمية مادة ثنائي الأكسجين المدخل إلى البالون. إذا أولا حساب N1 ديال أودل. إذا نحسبو كمية ديال ثنائي الأكسجين اللي كانت في البالون قبل ما ندخلو ثنائي الأزوت. إذا هنا فاش كان عندنا ثنائي الأكسجين كان القيمة ديال الضغط هي هذه 1020 هكتو باسكال، درجة الحرارة عارفينها هي 22. بالنسبة لعند ثالثة الغازات الكاملة كنعرفوها. الحجم ديال البالون إلا خلال حجم الغاز دائما كيساوي الحجم ديال الإناء اللي كيحتويه. إذا الحجم ديال الغاز ثنائي الأكسجين اللي كان في البالون غيكون كيساوي حجم البالون يعني 1.50. إذا عندنا الحجم الغاز الضغط ديالو ودرجة الحرارة وثالثة الغازات الكاملة كنعرفوها، إذا نقدروا نحددوا كمية المادة انطلاقا مناش؟ انطلاقا من العلاقة معادلة الحالة الغازات الكاملة. إذا نعلم أن P كتساوي لنا N T. إذا هنا كمية المادة رمزوها ب N1 يعني N1. إذا الضغط ديال الغاز كان هو P1، الحجم هو V نخليوه حتى الرمز. إذا V درجة الحرارة سموها T1. إذا P1 في V كتساوي لنا N1 في T1. إذا كي كندير كنكتب العلاقة ديالي في الدرس P في V كتساوي لنا N T. وعاد كنجي كنشوف إذا الضغط ديال الغاز ثنائي الأكسجين باش نزولو في الأول P1 كنعدل الرموز ديال العلاقة على حسب المعطيات ديال التمرين. الحجم الغاز هو V. إذا كمية المادة الغاز ثنائي الأكسجين سموها N1. إذا R هي ثابتة ودرجة الحرارة T درجة الحرارة هذيك سموها T1. إذا كنكيف العلاقات اللي عندي في الدرس مع المعطيات ديال التمارين اللي كنخدم. إذا N1 غتساوي هي P1 V على R T1. وقلنا هذه العلاقة هذه مهمة ولكن خصنا ننتبهوا فيها حتى هي عند الوحدات. حتى هي خصنا ننتبهوا الوحدات حيث أن الضغط خصو يكون بالباسكال، الحجم بالمتر مكعب، ودرجة الحرارة بالكيلفين. إذا هذا الشيء غنختاروه الآن. إذا P1 هي 1020 هكتو باسكال يعني هي 1020 في 10 أس جوج. لأن من هكتو باسكال والباسكال كنضربو في 10 أس جوج في الحجم V هو 1.50 لتر. إذا من اللتر والمتر مكعب كنضرب في 10 أس ناقص 3 على ثابتة الغازات الكاملة في النظام العلمي الوحدات هي 8.314 في P1 درجة الحرارة شحال؟ هي 22 درجة سلسيوس. نزيدو لها 273.15. إذا زدنا 273 هي 295.15 كيلفين. إذا هكا نلقاو كمية المادة بالمول. إذا هي 6.24 10 ناقص جوج مول. ثانيا احسب قيمة N2 كمية مادة ثنائي الأزوت المضاف إلى البالون. إذا الآن غنحسبو كمية المادة ديال الغاز ثنائي الأزوت اللي ضفناها في البالون.
إذا شنو عندنا حنا؟ عندنا الضغط ديال الغاز من بعد ما ضفنا نسموه بي اثنان على ما كنظن، لا بي وتلاتة. عندنا الضغط ديال الغاز كامل، يعني غاز ثاني الأكسجين وثاني الأزوت من بعد ما ضفنا ثاني الأزوت، إذا عندنا الضغط ديال الغاز بجوج وعندنا درجة الحرارة ديال الغاز بجوج. إذا هاد الضغط وهاد درجة الحرارة ماشي هما ديال ثاني الأزوت بوحدو. فشنو غنديرو حنا؟ غادي بما أننا عارفين كمية المادة ديال ثاني الأكسجين اللي كاينة، اش غنديرو؟ غنحسبو في السؤال الثاني نحسبو كمية المادة ديال الغاز كاملة، يعني ثاني الأزوت وثاني الأكسجين نحسبو كمية المادة ديالهم كاملة، نحسبو كمية المادة ديال الخليط كاملة، ومن بعد شنو غنديرو؟ ناخدو داك كمية المادة ونقصو منها كمية المادة ديال ثاني الأكسجين، غنلقاو كمية المادة ديال ثاني الأزوت. إذا ثانيا حساب ان دو ديال ثاني الأزوت. اللي نحدد أولا كمية مادة الخليط الغازي المكون من O2 و N2. هذا الخليط الغازي عارفين الحجم ديالو شحال وعارفين الضغط ديالو شحال ودرجة الحرارة ديالو شحال، لأن الغاز داك الخليط الغازي الآن هو كيتزوج داخل البالون، إذا الحجم ديالو غيكون كيساوي الحجم ديال البالون ديال الإناء اللي كيحتويه. إذا هنا نحدد أولا كمية مادة الخليط الغازي. إذا نعتبر الخليط المكون من O2 و N2 غازا كاملا، ومنه نقدروا الآن نطبقوا العلاقة ديال الغازات الكاملة. في كتسمى العلاقة ديال الضغط في كتسمى ان ار تي. إذا هنا الضغط ديال الغازات كامل هو بي، إذا هنا نفس الرمز. درجة الحرارة هي تيتا، إذا غنخليو تي. الحجم هو الفي، إذا نخليوها. إذا هذه الآن هي كمية المادة ديال الخليط. إذا هنا نحددو، إذا الآن غتساوي لنا بي في على ار تي. إذا بي هي، إذا كما قلت هنا ننتبهو فقط للوحدات، إذا 1050 في 10 أس جوج باش نحولو من الهكتو باسكال للباسكال. الحجم هو 1.50 نضربو في 10 أس ناقص 3 باش نحولو من اللتر للمتر مكعب. ار هي 314، هذه هي القيمة ديال ار في النظام العالمي للوحدات. طول درجة الحرارة بالكلفين هي 22، زيدو رقم 273 غتصبح 295.15. إذا هكا قلنا الآن كمية المادة الخليط الغازي هي 6.42 10 أس ناقص جوج. إذا الآن عندنا كمية المادة ديال الغازات كلهم، وعندي كمية المادة ديال ثاني الأكسجين بوحدها. إذا باش نعرف كمية المادة ديال ثاني الأزوت شنو ندير؟ ناخذ كمية المادة ديال الخليط ونقص منها كمية المادة ديال ثاني الأكسجين. إذا بما أن كمية المادة ديال الخليط هي ان ديال O2 زائد كمية المادة ديال N2، فإن كمية المادة ديال N2 اش كتساوي لنا؟ ان كمية المادة ديال الخليط ناقص كمية المادة ديال ثاني الأكسجين. إذا كمية المادة ديال الخليط هي 6.42 10 أس ناقص جوج ناقص 6.24 10 أس ناقص جوج. إذا غتجينا هي 0.18 10 أس ناقص جوج مول. هذه كمية المادة ديال ثاني الأزوت اللي ضفناها للبالون. هذا السؤال 3 الآن قالك حدد قيمة ان الكتلة الكلية للخليط الغازي المتواجد في البالون. إذا ثالثا تساوي كتلة الخليط المتواجد في البالون. إذا شنو غنديرو حنا؟ إذا الخليط اللي كاين في البالون شنو هو؟ هو غاز ثاني الأكسجين ثاني الأزوت. كل واحد من هاد الغازات عارفين كمية المادة ديالو. اش غنديرو؟ نحددو كمية المادة، نحددو الكتلة ديال الغاز الأول برقم كمية المادة ديالو، نحددو الكتلة ديال الغاز الثاني برقم كمية المادة ديالو، ومن بعد نجمعو كمية المادة الغاز كتلة الغاز الأول مع كتلة الغاز الثاني، هذيك هي كتلة الخليط الغازي. لدينا الكتلة ديال الخليط هي الكتلة ديال
او دو اللي عندنا زائد الكتلة ديال ان دو. إذا لنحدد كتلة كل من غازي او دو و ان دو. إذا نعلم أن كمية المادة ديال او دو، إذا العلاقة كتضرب كمية المادة الكتلة هي كمية المادة كتساوي لنا الكتلة على الكتلة المولية. إذا هنا الكتلة ديال او دو الكتلة ديال ثاني الأكسجين اللي عندنا في البالون هي كمية المادة ديال او دو نسميها ان واحد في الكتلة المولية ديال ثاني الأكسجين. إذا ان واحد حسبناها هي سبقنا حسبناها هي اللي مسحناها هي هادي 6.24 10 أس ناقص جوج 6.24 10 أس ناقص جوج في الكتلة المولية ديال ثاني الأكسجين هي جوج في 16 هي 32. إذا غتلقاو الكتلة ديال ثاني الأكسجين هي جوج غرام بنفس الطريقة لنحدد كتلة غاز ان دو. إذا ان ديال ان دو كمية المادة ديال ان دو هي الكتلة ديال هذا الغاز هذا على الكتلة المولية ديالو. إذا الكتلة ديال ان دو كتساوي لنا كمية المادة ديالو في الكتلة المولية. إذا كمية المادة حسبناها هي هذه 6.18 10 أس ناقص جوج 6.18 10 أس ناقص 2. الكتلة المولية ديال الأزوت إذا عندكم تما في نهاية التمرين الكتلة المولية ديال الأزوت هي 14. إذا 14 في جوج هي 28. هنا عندنا ان دو. هاد القهوة كتساوي لنا 0.05 غرام. إذا الآن الكتلة الخليط الغازي شحال غتكون؟ غتكون هي الكتلة ديال ثاني الأكسجين زائد الكتلة ثاني الأزوت يعني غتكون 2.05 غرام. إذا كتلة الخليط الغازي هي ام كتساوي الكتلة ديال ثاني الأكسجين زائد الكتلة ديال الغاز ثاني الأزوت كتساوي لنا جوج زائد 0.05 يعني هي 2.05 غرام.